هتصدق لو قلت لك ان في حيوانات مفترسه لونها اسود بالكامل، زي النمر الاسود واللي معروف انه من اشرس الحيوانات في الغابه بعد الاسد طبعا، وكمان معروف عنه انه ذكي جدا وبيختفي في اوقات معينه عشان يعرف يصطاد فريسته بسهوله. ونروح لقاع المحيط واللي فيه سمكه البرانه السوداء واللي مشهوره بسرعتها الجباره، وكمان بتتحرك من غير صوت واللي بتقدر تمزق لحم فريستها في ثانيه. وده الذئب النادر واللي يعتبر من اشرس الذئاب في العالم لان عنده قوه بدنيه قويه جدا وذكاء، واللي بيستخدمهم في القضاء على فريسته. اللي فات كوم، والتمساح الاسود ده كوم تاني خالص لانه عنده عضلات ضخمه وفك قوي جدا، واللي بيستخدمهم في القضاء على فريسته في ثواني معدوده. وده بقى تعبان الكبرى السوداء واللي لو فكرت تبص له من بعيد هتبقى اخر بصه في حياتك، لانه بيقدر يبخ سمه من مسافه بعيده جدا وبدقه عاليه، واللي بيخلي فريسته تموت في الحال. قول لي لو واحد فيهم قبلك هتعمل ايه؟ اكيد هتعمل لايك.